ان شاء الله يكون حلو، ان شاء الله يكون كل التعب بيوصل لقلوبكم وتحبوا اللي عم نشتغله. انا اكتشفت انه انا ما بفتح live غير لما اهلي يسافروا. هاي الحجة ام عبدو لهيتني عنكم، تاركم معها بتبيع الطاقية. عرض مغري. هوس يقبرني ربك، اشواق يا حبيبي. قول اسمي please وحعزمك على كشري مصري. okay. كادي عمر 953. ايوه يو. تخطيت أزمة الثقة ولا لساك عالق؟ رواق يعني، ما فيش أزمة ثقة فعلية، بس إنه هيك عندي دائرة ضيقة جدا بحياتي، ما كتير بحب الدائرة الاجتماعية الكبيرة اللي ما لها معنى. عندي رفقات قلال ومهمين، كارل أهم واحد من الحياة. من ربك. I love you. تتذكر HO 44؟ ايه، مادة كيميائية. في واحدة كتبت لي قول اسمي please مرة ب live، اسمها HO 44. مظبوط. هربانة من كتاب كيمياء. طب قول هاجر رح اعزمك على فول وطعمية. okay خلص بقى اقول بحبها، بحبكم كلكم. شو مكتوب على الطاقية؟ ما مبينة عندي بالعكس. شو مكتوب؟ كريبي كابين. هاي هي أكلة. أنا كنت اكل من انا وصغير كتير. طيب شو بتخبرونا؟ شو عبالكم اغاني تسمعوها بالالبوم؟ شو عبالكم مواضيع نحكي عنها بالالبوم؟ بحبك لما بتبكي ونواحك نصر، عندك قلب بتفلي وما عندك نتفة صبر، جاير الله عليك تقولي شو السر بالأصل، فرق الله بيناتنا ومو شايف نقطة وصل. مرينا باسمك مرة والحكي.